ماما، قومي. شوية بس، دقيقة والله دقيقة بس. بابا شوف مو راضي يدخلني. شوية بابا، خلاص 7:30 الآن. تاكل ساندويش؟ بس أشيك لي على الاختبار من صفحة لكم لكم. بابا 1 زائد 5 كم؟ كم؟ 6. صح عليك، شاطرة. ايش قاعد تسوي فواز؟ تعالي شوفي ما ادري ايش ضغط. نبي نبدأ بداية حماسية على طول. خالد أبيك تجاوب لي على المسألة هذه. شوفي ال mute تحت تحت، اضغطي عليه. ما أسمعك. ما أغلب الاختبار جاي منها، ركزوا عليها كثير. يعطيكم ألف عافية ولا تنسوا الواجب بإذن الله. صحينا يا شباب، صحصحوا معاي.